عسلامة، وينكم؟ إن شاء الله يا ربي معيدين بخير، إن شاء الله عيدكم مبروك، كل عام وانتم حيين بخير. جيت نعيد عليكم، حبيت هكا نجيكم directement هكا من غير لا poste لا حتى شيء، شوية تغيير. وزيد هكا حبيت نتعود هكا، خاطر ملي حليت القناة ما عملتش حتى live وما هكا ما حكيتش directement هكا معاكم، وخاصة مع البنات. ما نعرفش إذا كان مازالوا فما شكون منهم اللي قاعد يشاهد فيا ويتبع فيا. المهم الساعة نحب نقول لكم الناس الكل، صحابي، صحبات القنوات الكل اللي يعرفوني، التونسية وغير التونسية، اللي تبعوا فيا من قبل وجدد اللي انضموا للقناة، مرحبا بكم. حبيت نقول لكم الناس الكل إن شاء الله عيدكم مبروك، إن شاء الله يا ربي كل عام وانتم بخير، إن شاء الله ينعاد عليكم بالخير واليمن والبركات والسعادة وكل حاجة حلوة تتمنوها. حبيت هكا نعمل هكا كما قلت لكم، نجي نحكي معاكم هكا direct ونعيد عليكم. كهو شنو الاخر، مانيش باش نطول عليكم. المهم قولوا لي ان شاء الله يا ربي، حبيت نشاوركم في حاجة البنات، وان شاء الله تكتبوا لي، خاطر normalement معناتها الكلام هذايا باش نهبطوا تو باذن الله السميع العليم. وعندي فيديو متاع استعدادات متاع العيد. الحق خذا مني برشا وقت في المونتاج، و déjà تعرفوا معناتها اللهوه متاع الدار وكل شيء، فما لقيتش وقت باش نهبطوا. حبيت نهبطوا البارح ما نجمتش، donc قلت اليوم، تعرفوا اليوم العيد. المهم ما نطولش عليكم، نخمم اللي انا نهبطوا الليله. قولوا لي اذا كان OK نهبطوا والا نخليه الغدوه. زاد فما الفيديو صورته متاع العيد، ان شاء الله باذن الله نخدم على المونتاج الليلة ان شاء الله يا ربي، ونهبطه لكم ان شاء الله غدوه ان شاء الله باذن الله، sinon غدوه في الليل والا بعد غدوه. المهم انتم حبيت نشاوركم في الحكاية هذه، قولوا لي الفيديو متاع الاستعدادات معناتها متاع يوم عرفه وكل شيء، نهبطه لكم الليلة ولا نخليه الغدوه ولا ما نهبطوش جملة. وكهو زاد اكتبوا لي في التعليق شنو عملتوا، كيفاش جا عيدكم، ان شاء الله فرحانين، وان شاء الله ربي يتقبل منا ومنكم يا ربي الطاعات وجميع الاعمال الصالحة يا ربي، ويتقبلها ان شاء الله بالمغفرة والثواب. كهو البنات، هاو عملت توا كويس تاي حصيلو من الصباح كما تعرفوا انا في حوسه متاع العيد، خاطر بصراحة معناتها انا عيدت بحذا امي كما تشوفوها، وكما اكيد برشا منكم يعرفوا اللي هذه دار امي ما هيش داري، وعيدنا مع بعضنا معناها خاطر هي وحدها وانا وحدي، donc قلنا علاش كل واحد وحده في داره، خلينا نتلموا ونعملوا هكا عيد مع بعضنا. عيدت معاها هي وجات بحذانا مرت خالي عاونتني شوي، وبقيها تعرفوا معناتها صغار وحوسة العيد ما شاء الله. توا وين نجمت كملت presque كل شيء، تعشينا وكملنا وجيت هكا باش نعيد عليكم. سامحوني حتى كان مخر شوي، اما كهو نعرفكم باش تعذروني خاطر انتم زاده كيفي ولا حاسيلو، يمكن اقل مني يمكن اكثر مني، المهم في نفس الحالة. كهو نحبكم برشا برشا، ونحب نشكركم برشا زاده، وبرشا بنات حسيتهم قراب مني، هذاك علاش حبيت نزيد نعمل الخطوة هذه في القناة ونحكي معاكم هكا مني ليكم، كأنكم بحذايا وكأنكم معايا تسمعوا فيا. حصيلو كنت نحكي برشا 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 البنات، وفجأة جيت نشوف نلقى ايه فيديو معناتها التليفون ماهوش قاعد يسجل. حصيلو قعدت choquée، ما عرفتش شنو نعمل، نسيت اصلا الكلام اللي كنت نحكي فيه شنو معاكم. على كل حكيت لكم قلت لكم على الفيديوهات، ان شاء الله يا ربي نعمل مجهودي اني نهبط لكم الفيديو متاع العيد غدوه باذن الله. وكهو نحبكم تعملوا معايا هكا شوية دزه صغيرة هكايا توصلوني لل5000 ان شاء الله يا ربي. يكون العيد هذايا مبروك عليا، وان شاء الله هكا نوصل شوي ونقدم شوي، خاطر. خاطر تعرفوا البنات، ان شاء الله مرة اخرى نحكي معاكم على كيفاش بديت القناة وقداش خذت مني وقت، قداش خذت مني مجهود، خاطر مش الناس الكل كيف كيف. فما ما شاء الله اللي تبدا هكا مسهلة معاه وكل شيء، فما اللي يمشي بشوية بشوية، فما زاد اللي يتعب وما ينجمش يكمل. اليوتيوب domaine كبير ياسر وفيه concurrence كبيرة ياسر. اما كي يبدا واحد يحب حاجة، خاصة يحب الناس اللي هما يتبعوا فيه، donc هذيك الحاجة تخليه يزيد يعمل effort ويزيد. كهو البنات، توا كما قلت لكم اعملوا معايا هكا دزه خفيفة، خليني نوصل لل5000. كان عندكم هكا جروبات، كان عندكم des pages تنجموا تبارتاجوا فيها القناة، وكان تنجموا زادت معناها توروها لاصحابكم، لاحبابكم، لاهلكم، لجيرانكم. خلي معناها تتعرف شوية القناة. نكون ممنونه لكم برشا برشا برشا، وان شاء الله يا ربي يجازيكم كل خير. قولوا لي زاده اذا كان شنو نحب نعرف، شنو الحاجات اللي بتعجبكم في القناة، شنو الحاجات اللي ما تعجبكمش. هذاك تنجموا تعاونوني اني بالحق نصلح حاجات، ونحب معناتها تحكوا لي بكل صراحة، ما نتقلقش. المهم كما قلت لكم تكون كلام في مستوى الأخلاق ومستوى، وكلكم ما شاء الله عليكم بالحق، اللي معايا كل ما شاء الله عليهم، ربي يفضلكم، وخياتي ربي إن شاء الله يخليكم ليا. المهم البنات، بمناسبة العيد ما نحبش نطول ياسر الكلام، إن شاء الله نعملوا هكا قعدات مرة أخرى، وتعملوا لي أسئلة واسألوني إذا كان عندكم أي حاجة تحبوني نحكي فيها معاكم. خلوا لي أسئلتكم في التعاليق. خلي هكا كل مرة نعملوا فيديو هكا نقعد مع بعضنا، نحكوا مع بعضنا في حاجات معينة تحبوها وتحبوني نحكي لكم عليها. توا نحب نعيد عليكم مرة أخرى، إن شاء الله عيدكم مبروك، إن شاء الله كل عام وأنتم حيين بخير. عيدوا على أحبابكم وأصحابكم وجيرانكم وأهلكم وعائلاتكم وكل الناس اللي تعرفوها كل، إن شاء الله كل عام وأنتم بخير، وإن شاء الله ينعاد عليكم يا ربي وعلينا وعلى الأمة الإسلامية كل بالخير واليمن والبركات. نحبكم برشا برشا برشا. بسلامة.